مريم، نجاة تبدلت عليا بزاف بزاف. انا ماذا بيا انت بوها هضر معاها. انا ما غاديش نسمح في بنتي وما خليهاش في هذه الحالة. انا راني حاسه بلي نجاة تبدلت عليا بزاف. ما يكونش ضربها جن. ندوها نقولها خير. نقولها ماشي الجن اللي راكي دايرة تحتيه في راسك. جن تاع l'informatique. واه وراه ساكنها اوتوماتيك. ياه محمود، تخليها عليا انا ندبر راسي. خليها عليك. هذا شحال وبنتي نجاة راهي تبان لي كاع ما تبدلتش. لا يا مدام، بالتدريج petit à petit راهي تدخل في حالة الزان. مدام، من بعد الزان حالها يبان؟ مسيو، وحده وحده. نجاة ما راهيش مريضة، ولكن c'est un état neuro-psycho-somato-clinique. واش يقولوا الناس؟ بنتنا نجاة تدخل la clinique على جال الانترنت. لا يا مدام، هذه خدمتنا حنا. نقولوا les psychologues ان هذه الحالة هي حاله neuro-psycho-somato-clinique فقط. شوفي يا مدام، كلشي نقبله، هي كلمة la clinique اللي ما نبغيهاش. لا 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 لا، لازم نتوما تاني تكونوا زان. زان ولا زيدان ولا سعدان، انا المهم بنتي حالها يبان. صح، تبغي فورماتيها؟ ارجع مدام، فورماتيها وحرزي تصاوير بعد عقل علينا. زان. كي سماك الله؟ عمر الجرديني. يا سي عمر، نجم تعطيني الرأي تاعك في نجاة؟ إيه، نجاة مسكينة عايشة غير بالانترنت، وانا كنت تبعت رأيي كون راهي غير مع الورد والنباتات. إذا أنت تاني راك مدمن بالورد والنباتات. أنا مدام من نرقد في الليل النوم روحي وردة. واللون تاع هاد الورد؟ وردة كحلة وتبان لي بيضة، نحسبها صفراء وهي حمراء. تسمح لي سؤال، واش كنت حاب تخرج مي كنت صغير؟ انا ما كنت صغير كنت باغي نخرج غير من الدار. قولي لي يا مدام، انت هي هذيك الطبيبة النفسانيه هذيك اللي تحل على خواطر الناس تفاجئ عليهم؟ سيدي خيارك خيارك، الله ينفعنا برضاك وبركتك. عاودي عندنا حنا واحد هكذا في البلاد كيما انتي، يقولوا ليه با الله، كان هذا با الله هذا، ويكتب لينا ويدير لنا ويسبب لينا ويقرا لنا في ديك اللوحة هاي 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 هاي، نوضو وتقولي ما كان والو، صافي عافي مشاو مسرحين مازال. وانت هاكي عاد تباني لي تكتبي بالورقة والستيلو، هو اللي يدير لنا لا الفيجل داك ويدير لنا شي عطريه هكذا وكذا ونجيو رايحين والو مسرحين. عاد انا هاد البنت هادي قلت ليه كانوا يديروا لها زعما واحد الشويه نتاع العنبر في الودنين، ويديروا لها شوية تسلغه في الفم، ويديروا لها شوية نتاع القطران، والو تنوض درج منا. اسمح لي يا اخ. نعم. اسمح لي، برا برا خليني نخدم. انا ما عندي حاجة في الانترنت، نجم normal نعيش بلا بيه، المهم عندي هو التنس. اذا انت مدمنه على التنس، عندك تبعية رياضية، العكس على اختك اللي عندها تبعية تكنولوجية. بصح ما تخافيش، غادي نقلع لك la dépendance ونعطيك l'indépendance. بصح قولي لي ساره، ساره عمرك ما حاولتي تدخلي في عالم l'informatique، تخلقي un site un blog بدون تبعية؟ والو، العالم تاعي يكفيني، و sport بان لي حاجة كبيرة، وكما يقولوا العقل السليم في الجسم السليم. Oui, peut-être. على سبيل المثال مدام، روحت لك الانترنت كي ديري؟ لا لا يا ولدي، بعيد الشر، هاد الفن ماشي مليح. لا غير في الخيال. شوف يا ولدي، في ال subconscient تاعك، يعني في اللا شعور، لازم الخيال ما يتغلبش على الواقع. عيش في الواقع يا ولدي، والانترنت في الواقع عمرها ما تنقطع. على حسب العلم اللي عندك والثقافة اللي عندك، أنا كي لازم نكون. لازم تكون زين. راني زين وهي راها زينة، وشكون نحول؟ شوفي بنتي، لازم تكون عندك الثقة التامة في النفس تاعك، لازم تكوني زين. هاد المشكلة ماشي مرض، أحسن ما نقولو حنايا nous les psychologues, ce n'est pas une maladie organique, c'est une maladie neuropsychosomatoclinique. تسمحي لي دقيقة، ماشي قلت لك ما نديرونشينيش، راني خدامة. ها راحت لك la connexion على خاطر هذا راكي تبكي. اوه ما تبكيش بنتي، صح صح، من بعد نعاود نعيط لك. سمحي لي، وين كنا؟ قلنا باللي c'est une maladie neuropsychosomatoclinique، يعني بالعربية الادمان التكنولوجي، وهذا الشيء يخليك تدخلي في عالم خيالي بعيد عن الواقع. بصح راني حاسه روحي bien في هذا العالم، عالم انترنت، فيسبوك، تويتر، ما عنديش problème. لا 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 يا بنتي، مثلا كما إماتة الإنسان تغلبت عليها النيكوتين، يعني النيكوتين دخلت له في الدماغ نتاعه ولات عندها une dépendance، une dépendance nette et claire. ولكن هذا المشكل عنده حل، نحاولوا نرجعوك في مرحلة الطفولة، يعني المرحلة وين ما كانش فيه الانترنت بالنسبة لك. أولا أعطيني ال PC تاعك. والآن خوي المخ تاعك، غادي تسمعي الصوت تاعي. غادي نحاولوا ندوك الى مرحلة الطفولة، مرحلة وين كان عادك ما بداكش الداء، والان راكي رايحة تنامي. شادي بادي قلي راشي قدي هادي ولا هادي عروشة بنت بلادي. سمعي هادي. عاد أبي للدار من عمل النهار، أمسكته من يده قبلته من خده. نحن الأرانب، نحن الأرانب، نمشي ونلعب في كل جانب. نحن الثعالب، نحن الثعالب، نجري ونلعب في كل جانب. هيلا هوبا، هيلا هيلا هيلا، هيلا هوبا، هيلا هيلا هيلا. حسن جدا. الو بنتي، يا درا ال connexion طلقوها؟ خونونا الكاب تاع الانترنت شهر ولا شهرين، تما مكاش connexion. لا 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 مسيو، العائلة تاعك تعاني من l'état neuropsychosomatoclinique، ولازم عليهم الراحة، وعلى هذا zen, il faut rester zen. راكي ثقيلة، la fatigue راهي طايحة عليك، راكي باغية ترقدي، عينيك تقالو، غمضي عينيك مدام، رقدي زين. راني ثقيل، راني ثقيل. أحسن زين.